فلتتقاتلوا فيما بينكم، نحن لن نتدخل بشكل مباشر، بل سنكتفي بنفخ نار الفتنة بينكم والاستفادة من هذه الحرب. هذا ما تعبر عنه أمريكا بموقفها تجاه الأزمة الروسية الأوكرانية، وإن كانت لم تصرح بذلك علنا، فهل يعي الأوكرانيون أن أمريكا تدفع بهم إلى الهلاك؟ ألم يتساءلوا لماذا ترفض أمريكا مساعدتنا عسكريا في القتال ضد بوتين رغم أنها من أراد ضمنا لحلف الناتو؟ هل تخشى واشنطن صواريخ الدب الروسي أم أن هناك لعبة أخرى؟ سنجيب عن هذه التساؤلات، ولكن قبل المشاهدة نتمنى أن تدعموا مجهودنا بالاشتراك وتفعيل جرس التنبيهات ليصلكم كل جديد على قناة أشياء لا تعرفها. بداية لنعد بالزمن سنينا إلى الوراء لتكونوا في الصورة. في عام 2014 خرجت مظاهرات في قلب العاصمة الأوكرانية كييف باسم ثورة الكرامة، وبعد مواجهات بين المتظاهرين وشرطة مكافحة الشغب تم خلع الرئيس الأوكراني آنذاك فيكتور يانوكوفيتش، والذي كان يعتبر أوكرانيا جزءا من النظام الروسي. كان سبب هذه الثورة في أوكرانيا حملة إعلامية بقيادة الأمريكيين تحت شعار الحرية وإنهاء التبعية الروسية. روسيا كانت تعلم أن أمريكا هي اليد المخفية التي فصلت كييف عن نظامها، واعتبرت الإطاحة بالرئيس الأوكراني انقلابا غير شرعي. ثم خرجت مظاهرات حاشدة موالية لروسيا انتهت بالسيطرة على شبه جزيرة القرم، إلا أن ذلك لم يمنع إجراء انتخابات رئاسية في أوكرانيا، والتي فاز بها السياسي الموالي للغرب بيترو بوروشينكو، لتصبح أوكرانيا بيد الغربيين ومن خلفهم أمريكا. الحكومة الجديدة أجرت تعديلات على الدستور الأوكراني الموضوع عام 2004 ليكتمل تحقيق الانفصال عن روسيا، وبهذا استطاعت أمريكا عزل النفوذ الروسي داخل أوكرانيا وتحويلها لدولة لا تخرج عن طاعتها. ربما أراد الأمريكيون استفزاز بوتين ليغزو أوكرانيا عسكريا بغرض منع الانفصال، فيتسنى لهم فرض عقوبات قاسية على روسيا وخنقها اقتصاديا ولوجستيا. لكن بوتين أدرك النوايا الأمريكية بجر روسيا إلى الحرب، ولم يقدم على اقتحام أوكرانيا عسكريا. ثم قامت الولايات المتحدة ببعض التحركات للتضييق على روسيا، كالاتفاق مع تركيا على إغلاق البحر الأسود في وجه الروس وعزلهم خلف تلك المياه، لكن ذلك أيضا لم يكن كافيا لإشعال فتيل الحرب. وفي العام 2018 تفاجأت أمريكا بالإعلان رسميا عن الحلف الصيني الروسي، فقامت على الفور بمحاصرة الصين عبر اليابان وكوريا الجنوبية والدول الآسيوية المحيطة بها. زادت الأمور حدة في مطلع العام 2020 عندما قام النظام الأمريكي بنشر قوات الناتو على الحدود الروسية، وبدأ بالضغط على أوكرانيا للانضمام إلى حلف الناتو بذريعة حمايتها من الروس، وهذا ما يراه بوتين خطا أحمر وخطرا مباشرا على روسيا. لم يبقى أمام روسيا إلا غزو أوكرانيا لإعادتها للاتحاد الروسي وإخراجها من مظلة الاتحاد الأوروبي والبيت الأبيض، فاشتعل فتيل الحرب رسميا، ومن الواضح أن بوتين لن يتراجع حتى نزع السلاح الأوكراني وإلغاء انضمام كييف لحلف الناتو. حتى هذه اللحظة يبدو أن دول أوروبا هي التي تدعم أوكرانيا عسكريا بشكل جاد، بينما تكتفي أمريكا بإطلاق التصريحات المستفزة ونفخ النار دون أي تدخل مباشر. كل التقلبات التي تحدثنا عنها تدل على أن أمريكا تسعى منذ فترة لإشعال هذه الحرب، وما هي إلا مسألة وقت حتى تتحول إلى حرب عالمية ثالثة لن تتدخل فيها أمريكا عسكريا.
وستنشب الحرب بين روسيا وحلفائها كطرف، والدول الأوروبية وحلف الناتو كطرف آخر. أما أوكرانيا فلن تكون سوى كبش فداء. تسعى أمريكا من وراء ذلك كله لإنهاك كل القوى وتسييد نفسها مرة أخرى على العالم، خصوصا مع تعاظم القوى المناهضة لها كروسيا والصين وكوريا الشمالية. من الممكن أن يكون هذا الاستنتاج خاطئا في حالتين فقط: إذا تدخلت أمريكا في الحرب ضد روسيا عسكريا وبشكل مباشر، أو إذا توقفت عن إطلاق التصريحات المستفزة ونفخ النار واتجهت بجدية لإحلال السلام بين روسيا وأوكرانيا. برأيكم متابعينا الأعزاء، هل وقعت أوكرانيا ضحية لعبة قذرة رسمها النظام الأمريكي، أم أن أمريكا بريئة براءة الذئب من دم يوسف؟ شاركونا بآرائكم في التعليقات، ولا تنسوا الاشتراك بالقناة والإعجاب بالفيديو وتفعيل جرس التنبيهات لتصلكم كل المستجدات على قناة أشياء لا تعرفون.